هل صحيح أنه طلاق كان بسبب الخيانة الزوجية؟ ماشي غير هذه، بزاف امور داخله فيها. وشنو هما الأمور الأخرين؟ بزاف ماشي مفاهمه، زقا بزاف في الدار، à un moment donné المراة تعيا. بصح السبب الرئيسي هو الخيانة. بزاف امور ماشي غير هذه، parce que المراة تقدر تغمض عينيها هكا تقول بالك نلعبها ما شفتش، mais كاين شي صوالح يتعاودوا، donc تعطي فرصة، تعطي une chance، من تتعاود المشاكل يتعاودوا غير هما، تعرف بلي هذاك الانسان ما غاديش يتبدل، غادي تبقي غير هكا تعيشيها، donc تحبس كل شيء خير. هذا طليقك راهم يقولوا باللي راهو مازال حاب يرجع لياسمين. لا لا لا، non non non، كايناش منها. وكون يديرها؟ Non، impossible. ما تقوليش. دورت الصفحة.